L'étape الثانية كي جاتني بعدا. خديت شي bain douche، خديت زيت الوالده هنايا، خديت هذا. واحد. المهم، كيف ما كتعرفوا، normalement مني كتشري شي مناضه كتشري الثمن ديالها. كنت غتقشلني. اول casque اللي ناوي ناخد ديال 30 اورو. ها هما كاع داكشي اللي ندي معايا، هادشي اللي كنت خديت من DM، حيت راه vraiment توحشت المغرب. Yo الدراري والبنات، فيديو جديد، نهار جديد. بزاف اللي صيفطوا لي في انستغرام قالوا لي غبرتي، حط شي فيديو جديد يوتيوب تفكرنا. الصراحة عارف راسي غبرت، غير هو راه الروتين كيتعاود، ما كتلقاش بلانات اللي تصورهم، ما كتلقاش شي حاجة جديده، شي حاجة زوينة باش تصورها عليها. صافي، حتى انستغرام غبرت شويه، mais دابا كاين plan زوين، غادي للمغرب هاد السيمانه. ولقيتوني هاد اللحظة كنوجد داكشي اللي عندي معايا، داكشي اللي خصني نشري. المهم داكشي كامل علاه قررت ندير لكم vlog، نبين لكم كاع داكشي اللي غادي نشري، شنو غادي ندي معايا، نوريكم كلشي وتعيشوا معايا الاجواء. جاتني واحد الفكرة قررت نديرها، هي انني نولي ندير فيديوهات كنهضر على مثلا les étapes اللي درتهم مثلا باش نلقى الكرا، بلانات اللي طراو ليا هنايا اللي تقدروا تستافدوا منهم نتوما، شنو الحوايج الاولين اللي كان خاصني ندير مني جيت لالمانيا. بزاف الحوايج قررت انني اما غنديرها لكم على شكل vlog، مثلا نخرج هكا نضرب دويره نعيشكم معايا الاجواء و en même temps نهضر على موضوع، ولا غادي نجلس هكا ونشرح لكم البلانات. المهم لقيتوني دابا وسط المدينة، لقيتوني دابا غادي نمشي نبدل ال look، غتشوفوا معايا كي غادي يجي داكشي، غيكون ناضي. هانتوما الاجواء اليوم، الجو زويون صراحة، وما هاد السيمانة كاملة راه اشتاوي كاينش الضحك. يا ومخليكم معنا. Es ist eine Stuhl da? Ja. Ja, dann sitzt da. الخوت، لقيتوني جيت لواحد المحل ديال les Africains، غادي ندير les tresses للشعر ديالي. ها هو هنايا، شوفوا كي غادي يطلعوا. كنت فايت درتهم، غير هو كانت صيراتهم ليا بزاف. راه واقيلا الا دخلتو الانستغرام غيبان لكم واحد ال reel كنت جيت لهنا نيت ودرتهم. هما زيراتهم بزاف، وكثرت ما جبدت لي الزغبه ناضوا لي بحال حبوب رقيق في الجلدة. صدقت دازت 3 ايام 4 ايام وانا نحيدها. دابا ich zeige dir ein Bild. المهم خليكم معنا ونشوفوا كي غادي تجي. شو الشعر ولا عندي. كضر، هذا هو المشكل ديال هادي، كضر بزاف. ولاني كاين اخي معاد او معاد كيتسناني هنايا. ايوا حنايا. Ist jemand drin? Ja. المهم اول étape خصني نسرح الشعر مزيان، خاصوش يبقى معلك. الشعر هذا من كيكبر كيولي كيعذب. المهم اول étape هي فرقات ليا الشعر، الجهة الاولى اللي غادي تخدم عليها، وكتبقى تفرق وحده بوحده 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 حتى تتسال. تي واحد الطران ما يمكنش. Ich sagte, dass das ist Du hast vergessen. das tut weh. Hallo. Hallo. باقي النص، دابا دارت النص الاول، دابا باقي النص الثاني. Komm, ich will mal neu. Wie heißt das? Hairmus, Braiding Für was? Das macht die Haare schön. المهم هادي هي l'étape الاخرى، l'étape الثانية كي جاتني بعدا صرعات بالرجولة. شي هاد اللعيبة كتريح، حيت تنحس براسي سخون. دابا درت ليا هادي حتى نحس بيه براد. يا سلام. الله. Hier? Ja. Ai. Tut weh? Ja, alles gut, ist gut. Na, wenn tut weh, ich nehme das und mach's noch. Nee, ist gut jetzt. Okay. شوية العياقة اخوتي. So hier oder hinten? Bis hier zum Beispiel hier. Okay. Ja. Dann wo noch? Und eine hier. Okay. ما عقلاتش عليك، تبدلت عليك. خوتي كي جاتكم؟ تمركنا اخوتي ولا؟ شي دابا تنهبط بها للمغرب، كاين البحر، la vida loca. دابا لقيتوني غنمشي نتقدى شي لعيبات من DM، شي حاجة نديها معايا، شي كريمات وداك الشيء. خليكم معنا. المهم ها هما خديت شي bain douche، خديت زيت الوالده، هنايا خديت هذا تمص يعني عليه واحد البنت، حتى هادو عندك هنايا ديال ال bronzage ديال البحر. فهموني الدراري ولا خصني نتبرونزاو في مهديه. هذا ديال الوجه، وما بغيتش ناخذ بزاف حيت باقي نتقدى بزاف الحوايج اخرين. هادشي اللي كاين دابا غنخلصوه. ها هي DM، تبارك الله عليك. ايوا خوتي لقيتوني جينا ناكلو الدونة. واش الدونة هي الراعي الرسمي ديال الجوع. يكون فيك الجوع كتجي كتاخد الدونة، فيها كلشي، الخضرة، اي حاجة، وبنينة وحلال وثمن مزيان. والله لا احسن حاجة. واللي واعر اكثر. يا اما كتكون خدام في ال gastronomie ولا ال restauration، كتكون كتعرف دراري حتى هما في نفس ال domaine. دابا جينا عند واحد الدري مغربي، جاتنا جوج Döner فابور، غزالين ناضيين، يا سلام. او معاد كيعلب. تحياتي. واحد كيك على جاي. وتشي حيت غادي نتقداو شي حوايج، شي لعيبات من ليدل، نضربو فيها دويره، نشوفو واش كاين الشوكولا تما. الا كان داكشي زوين غناخد من تما. حيت غادي نفطرو شي ناس. خليكم معنا. ايوا. يا سلام. باركي باركي من الحديد باركي. المهم لقيتو عندنا القراعي ثاني هنايا، غادي ناخدو فلوسهم. المهم كيف ما كتعرفوا، normalement مني كتشري شي مناضه كتشري الثمن ديالها وكتزيد عليها واحد 0.25 سنت. هاد 0.25 سنت ديال الكانيطه، مني كتشرب ديك الكانيط كتمشي باش تخرج ترجع فلوس ديالك. Normal كتخرج غير فلوس ديالك. ودايرين هاد ال plan باش اول حاجة باش ما تلوحش القراعي في الزنقة على حساب التلوث، وثاني حاجة على حساب ال recyclage، كيعاودوا يديروا اعاده تدوير باش كيعاودوا يخدموا بها. تحياتي. شي vlog. هي الشوكولا ديال دبي ناخذوها. خذها. هاي ما عرفت شحال دايرين لها، 4 اورو 49. غالي شوية، ما علينا. هذا شي paquet ديال هذا. هادوك قالك فيهم الكحول. الكحول؟ كنظنش. زوخي زوخي. حسن ميلش طن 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 فون طن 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 طن. لا ما فيهاش. ناخذ شي باكية من هنا ياك، ولا عرفتي شنو؟ ناخذ هادو بعدا. هادي. هادي ما كايناش في المغرب. فهمني. ناخذ هادي، ناخذ هادي. ياك. هذيك ال paquet ديال ميرسي. ميرسي غتلقاها في سكاندي ولا تكون قاتل اللور في ديك الجهة. ولا عرفتي شنو ناخذ؟ شنو اخر؟ تحياتي. سير اخي، كنت غتقشن الناس. لا، مش خاف. لا لا لا. هاكا كاين هذا. ديال البروتين. اه ها واش خاطر ديال البروتين. اها، Eiweiß فيه 35 غرام. 70% كامل محتوى. اه، فيه 35 غرام. ما فيهش اللاكتوز، الناس اللي عندهم الحساسيه. هما هذا فيه 38 ورخيص زعما، ماشي شي حاجه، اورو 69 سنت. هذا 35 غرام. صغار شويه، كاين ما يدار. خوت، لقيتوني جيت الميديا ماركت باش ناوي ناخد power bank ضروري، حيت كيطفى لي التليفون، كنبغي نصور كدا، خصني power bank وخاصني شي casque ولا شي ليزيات زوينين باش نشد بيهم الطريق من يكون غادي، و نشوفوا شي لعيبة زوينه. المهم، هما les power bank اللي لقيت. كاينه هادي دايرة 30 اورو، كاين هادو تا هما، وكاين هادي فيها 5000. المهم نحاول نشد ليا مزيان. كاين هادو تا هما. المهم بحال والو، وقيلا ناخد هذا. عرفتو، ناخد الكابل تا هو، ال câble d'origine داير 35. كنت ديك المرة جيت وبالغلط كنت خديت هذا. المشكلة هذا الراس ديالو اللي عندي normalement ما عنديش d'origine، عندي هذا اللي d'origine وما كيشارجيش ليا مزيان وكيسخن. لا، وقيلا ناخد هذا باش نتهنى. اول casque اللي ناوي ناخد ديال 30 اورو. كنت خديت واحد شحال هذا داير بشي 100 اورو بحال هكاك، ما كاملاش، وناضي ومشى ليا. وقيلا كنت نسيتو في ال sac وكان ال sac مشى ليا. المهم صافي، قلت اخر مرة ناخذ شي حاجة غالية شويه، ناخذ شي حاجة هكا رخيصة ومن بعد نبقى صافي تمشي ليا، نعاود نشري شي حاجة اخرى. ها هي ال GoPro 13 هي الاخرى، هي 419 اورو، هذه 12. ها هما ال Zubehör ديالها. حياة، ان شاء الله ناخدها، ما كاين غير الفلوغات والسفريات ان شاء الله. المهم الخوت، لقيتونا كنجمعوا الباليزه. ها هما كاع داكشي اللي عندي معايا، هادشي اللي كنت خديت من DM، الشوكولا اللي خديت من ليدل، هنايا الحوايج. حاجة وحده اللي نسيتها هي ديال الميزان، حيت انا عندي الباليزه فيها 23 كيلو، و normalement اذا ما عبرتهاش وكانت كثر يقدروا يقول لي زيد في المطار ولا شي حاجه. عليها كان خاصني الميزان. المهم غدا غنشد الطريق. انا عندي الطيارة في دوسلدورف في فيتسو. غنشد الطريق غنمشي عند الدري صاحبي. الدري صاحبي كان صاحبي من المغرب، يلا جا هو دابا 4 شهور. عليها قررت باش نتلاقاه، غنبات معاه نهار الجمعة ونهار السبت. عليها غادي يسالي ال vlog غدا ان شاء الله في الطريق، باش غندير لكم vlog مني غنتلاقاه. غادي نمشيو لكولن، غنضربو دويره كدا، عاد غنشد الطريق باش نمشي للمطار باش نشد الطريق للمغرب. تما غيبدا vlog جديد اخر. خوت، كنشاط ليا البروتين، فهموني، 12 يوم في المغرب ما يمكنش ما تضربش البروتين. لقيتوني حيت هذا كبير بزاف، لقيتوني نديرو في الكرياتين وغنديه معايا. عندك هنايا كنسكوتشي les produits، هما سكوتشي هادو، les chocolats تا هما، باش داكشي يكون غادي ناضي كناضي. ما علينا، هادو هما préparation ديال المغرب. ان شاء الله باش داكشي كلشي على ما يرام. نوصل على خير، نمشي ندوز السفيره ديالي، حيت راه vraiment توحشت المغرب. راه كنت، عرفتي شنو، من يلا جيت كان كيصحى كنت كنقول المغرب تنضرب واحد العامين عاد نمشي نرجع للمغرب. ضربت عام، صافي، ضروري خاصني نمشي، ضروري. غا هو المغرب صراحة تجي تمشي دوز فيه vacances، تكون فلوسك في جيبك، تمشي تعيش، فهمتي؟ ما تهبطش للمغرب، تهبط le Maroc، دوز السفيرة، تمشي تبحر، تعيش وترجع. صراحة زعما باش تعيش فيه بالنسبة ليا impossible، impossible. المهم نتلاقاو غدا في الصباح ان شاء الله. المهم الخوت، عرفتي طلعت في الدروج، الباليزه ثقيله، خفت. المهم لقيتوني كنتسنى train، normalement تابعني طريق طويله، واحد 8 سوايع ولا 9 سوايع ديال الطريق باش نوصل لدوسلدورف. عاد نمشي للمدينة قريبه ليها فين ساكن الدري صاحبي. كاينه شوية تماره صراحه. FlixBus ما لقيتش الوقت اللي باغي انايا، حيت FlixBus من كتشدو كتمشي direct، ما كتحبس ما والو، كتبقى ما كتبدلش ال train. دابا انا خصني كل 2 سوايع مثلا، 2 سوايع ونص نبدل ال train. هذا ما كان، غنسالي ال vlog هنايا باش نبدا لكم vlog جديد مني نتلاقى بالدري ومني نمشي لكولن، نضرب دويره تما ونشوفوا البلايص تما كاملين. نتمنى ان ال vlog يكون عجبكم، نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معايا، ونتلاقاو ان شاء الله في vlog جديد. يلا، tschüss.